تصنيف أقوى 9 صواريخ كروز في العالم. يمكن أن يكون برهموس الهندي في الآخر فقط، ويتم تصنيف صاروخ توماهوك الأمريكي في المركز الخامس. يجمع هذا الفيديو معلومات الشبكة لتصنيف أقوى 9 صواريخ كروز في العالم. المركز التاسع هو صاروخ كروز الهندي من طراز برهموس. هذا النوع من الصواريخ هو جيل جديد من صواريخ كروز طورتها الهند وروسيا بشكل مشترك، ويراجع التصميم العام إلى النموذج الأولي للصاروخ جوهرة الروسي باستخدام رادار نشط مع نظام تحديد المواقع العالمي GPS وتوجيه الملاحة عبر الأقمار الصناعية مع رحلة قريبة من سطح البحر. ويمكن أن ينفذ قدرات الطيران الباليستي المحمول على شكل ثعبان. وفي الوقت نفسه يحتوي هذا النوع من الصواريخ على مادة موجة القصدير التي طورتها الهند وأنتجتها، والتي يمكن أن تعزز أداء التخفي للصاروخ وتتجنب الكشف عن الرادار إلى أقصى حد. صاروخ برهموس يصل مدى الصاروخ إلى 350 كيلومترا، وتصل سرعة الطيران إلى 2.5 مخ إلى 2.8 مخ، وهو ما تتوقعه الهند بشكل كبير باستخدام المدمرات والفرقاطات. ويعتبر القوة الرئيسية للصواريخ كروز البحرية، على الرغم من أن البيانات السطحية لهذا الصاروخ مذهلة، إلا أنها تعرضت عدة مرات في الاختبارات إن القدرة على تحديد الأهداف ضعيفة للغاية. إنه ينتمي إلى المشكلة الشائعة للرادار القديم، ولهذا السبب بالتحديد اعتبر المشجعون العسكريون في العالم أن برهموس صاروخ قوي مع أداء مبالغ فيه. المركز الثامن هو صاروخ كروز الألماني KBD 350، وهو صاروخ كروز بعيد المدى يتم إطلاقه جوا من تطوير المانيا، ويبلغ أقصى مدى أكثر من 500 كيلومتر، ووزنه الإجمالي 1.4 طن. والصاروخ مجهز بمحرك نفاث توربين. أكبر سرعة طيران للصاروخ يمكن أن تصل إلى 0.95 ماخ، وباستخدام نظام الفريد بالإضافة إلى مطابقة التضاريس، وكذلك نهاية توجيه صورة الأشعة تحت الحمراء لوضع التوجيه ثلاثي الأوضاع. يمكن التحكم في خطأ الضربة في غضون 10 أمتار. يبلغ الرأس الحربي المجهز بهذا النوع من الصواريخ 454. يمكن للرأس الحربي للحفر الترادف مورفيوس الذي يبلغ وزنه 454 كيلوغراما الحفر في عمق محدد مسبقا بسرعة عالية تبلغ 250 مترا في الثانية وينفجر داخليا، مما يسبب تأثيرا عنيفا قويا للقلب. في الوقت نفسه يتمتع هذا النوع من الصواريخ أيضا بدرجة معينة من تصميم التخفي، والذي يمكنه اختراق الدفاع على ارتفاع منخفض وسرعة عالية على ارتفاع أقل من 30 مترا، مما يعزز بشكل كبير من صعوبة الاعتراض نظام الدفاع المستهدف. المركز السابع هو صاروخ كروز الروسي 3M54. هذا النوع من الصواريخ له عائلة ضخمة، وهناك أكثر من 8 نماذج مشتقة نقطة، من بينها الإصدار القياسي من صاروخ كلابكروس يصل مداه إلى 500 كيلومتر، وسرعة قصوى تبلغ 2.9 مخ. سرعة كروز تبلغ 0.8 ماخ، مع احتمال كبير لاختراق الدفاع ومعدل الضرب. يحتوي نظام التوجيه أيضا على رادار نشط طرفي، بالإضافة إلى نظام تصحيح الملاحة العالمي والتوجيه بالقصور الذاتي. دقة الضربة قوية جدا، ويمكن الحفاظ عليها إلى حوالي 5 أمتار. يتمتع هذا الصاروخ بسمعة كبيرة في مجال الصواريخ في العالم. المركز السادس صواريخ كروز الأوروبية ستور موشادو. ستور موشادو هو صاروخ كروز متفوق للغاية يتم إطلاقه من الجو، تم تطويره بالاشتراك بين بريطانيا وفرنسا وإيطاليا، والمعروف باسم صاروخ كروز أكثر ذكاء في العالم، وذلك لأن هذا نظام الصاروخ يستخدم تقنية الذكاء الاصطناعي لتحديد الأهداف تلقائيا. ويقال إنه يحتوي أيضا على الوظيفة القوية من مسح ضوئي للصورة وتأكيد الهدف. ويبلغ أقصى مدى للصاروخ 560 كيلومترا. أقصى سرعة إبحار من 0.8 إلى 0.95 ماخ، ويمكنه الطيران على ارتفاع منخفض أقل من 100 متر من الأرض، ولديها درجة معينة من القدرة على التخفي. صعوبة الاعتراض كبيرة جدا، وبسبب هذه الميزة بالتحديد أصبح هذا الصاروخ أول صاروخ كروز في العالم مع أداء الشبح. وتخطط القوات الجوية البريطانية لاستخدام هذا الصاروخ كسلاح تركيب للمقاتلة F-35، وقد أشادت القوات الجوية البريطانية بهذا الصاروخ. المركز الخامس هو صاروخ كروز توماهوك 109 الأمريكي. ويمكن القول إن صاروخ كروز توماهوك هو أشهر صاروخ كروز في الولايات المتحدة. يبلغ مداه الأقصى 2500 كيلومتر، ووزن إقلاعه 1.2 طن، وأقصى سرعة إبحار تصل إلى 0.7 مخ. ويعتمد نظام الملاحة بالقصور الذاتي لمساعدة التوجيه على مطابقة التضاريس، ويمكن أن تصل دقة الضربة إلى 30 مترا. في نفس الوقت الرؤوس الحربية التي يمكن أن يحملها هذا النوع من الصواريخ ينقسم أيضا إلى مجموعة متنوعة، بما في ذلك 454 كيلوغراما رؤوس حربية شديدة الانفجار، بالإضافة إلى رؤوس حربية ذات تأثير الاندماج.
ويمكن أن تحمل رؤوسا نووية من 10,000 إلى 50,000 أطنانا، مما يمنحها درجة معينة من القدرة على الضربات الاستراتيجية. صاروخ كروز توماهوك منذ السبعينيات كانت القوة الرئيسية للبحرية والجيش الأمريكي. يمكن أن تصل تكلفة صاروخ واحد إلى 1.4 مليون دولار أمريكي، وهي لا تزال تباع بشكل جيد في أسواق مختلف البلدان. المركز الرابع هو صاروخ كروز 86 الأمريكي. هو صاروخ كروز طورته شركة بوينغ للقوات الجوية في السبعينيات. ينتمي إلى الجيل الثالث من صاروخ جو أرض الاستراتيجي الأمريكية. أقصى مدى يبلغ 2500 متر، يمكن أن تصل سرعة الطيران المواصل إلى 0.7 مخ. مجهزة ب200 طن من الرأس الحربي النووي الحراري. يمكن أيضاً الحفاظ على دقة الضربة أقل من خطأ احتمال 100 متر. من ميدان القتال، هذا الصاروخ لديه تأثير رادع كامل، ولكن نظراً لأنه مزود برأس حربي نووي فقد تم التضحية بالدقة الأصلية لسلسلة إيجايان 86، ولكن تحول بنجاح إلى سلاح استراتيجي قوي. منصة الإطلاق الرئيسية للصاروخ كروز إيجايان 86 هي قاذفة ب52 جي. كل قاذفة ب52 جي يمكن أن تحمل ما يصل إلى 20 صاروخاً. يمكن أن تشكل رادعاً استراتيجياً قوياً للغاية. ومع ذلك، نظراً لعوامل تاريخية، لا يمكن إيقاف هذا الصاروخ إلا في عام 1986. المركز الثالث هو صاروخ كروز الروسي الذي تفوق سرعته سرعة الصوت. طوره اتحاد أبحاث وإنتاج تصنيع الآلات الروسي، والذي يمكن استخدامه ضد السفن السطحية، بما في ذلك حاملات الطائرات، ويمكنه أيضاً ضرب أهداف أرضية. أكثر ما يستحق الثناء في هذا النوع من الصواريخ هو سرعته التي تفوق سرعة الصوت. يمكن للصاروخ أن يطير بسرعة 9 ماخ، ويبلغ مداه أكثر من 1000 كيلومتر. ويزن الرأس الحربي للصاروخ بأكمله 400 كيلوغراما. ونظرياً يمكنه تدمير جميع أنواع السفن السطحية والأهداف الأرضية. وبسبب السرعة العالية للغاية، فإنه من الصعب للغاية على أنظمة الدفاع مثل صواريخ الدفاع الجوي اعتراضاً في مختلف عمليات الإطلاق التجريبية والبيانات التجريبية. فإن قدرات الأداء والتوجيه لهذا الصاروخ مستقرة للغاية. ووفقاً لتحليل العديد من المهنيين، من المرجح أن يكون هذا الصاروخ أسرع صاروخ كروز. المركز الثاني هو صاروخ كروز الروسي كياتش 555، وهو نسخة محسنة من صاروخ كياتش 55 الروسي الأصلي، الذي يحافظ على بنية الشكل التقليدي لكياتش 55، ولكن يتم تجهيز محرك توربيني 295 بار 300 أسفل الجزء الخلفي من الجسم، مما يسمح له بالطيران بسرعة قصوى تبلغ 1200 كيلومتراً ساعة، كما يصل المدى الأقصى إلى 3500 كيلومتراً. ويمكن للرأس الحربي يحمل 200,000 طن من القنابل النووية. من حيث دقة الضربة، يستخدم كياتش 555 نظام ملاحة مطابقة للتضاريس. وفي الرحلة البحرية يمكن أيضاً قبول بيانات تحديد المواقع من نظام الملاحة عبر الأقمار الصناعية. ويمكن أن تصل دقة الضربة إلى 45 متراً مذهلاً. من حيث البيانات المختلفة، فإن قوة هذا الصاروخ رائعة حقاً. إنه يستحق أن يكون أقوى صاروخ كروز في الخدمة الفعلية في روسيا. المركز الأول هو صاروخ كروز أمريكي من طراز إيجايان 129. إيجايان 129 المعروف أيضاً باسم صاروخ ياكين، هو أول صاروخ كروز مجهز من قبل القوات الجوية الاستراتيجية الأمريكية بأداء خفيف. هذا الصاروخ يلتزم بمفهوم تصميم الشبح من هيكل الشكل إلى المحرك. مجهز بمحرك توربيني يمكن أن يصل أقصى مدى إلى 3200 كيلومتر. مجهز برؤوس حربية نووية حرارية مع 5000 طن إلى 150,000 طن من القوة المتفجرة المكافئة TNT. يمكنه المقارنة مع بعض الصواريخ الباليستية من حيث بيانات القوة النارية. في نفس الوقت من حيث دقة التصميم، تم تجهيز إيجايان 129 أيضاً بمجموعة من نظام الملاحة للقصور الذاتي في منتصف القسم، ومجموعة من نظام توجيه مطابقة التضاريس في نهاية القسم. يمكن أن تصل دقة ضربات الصواريخ إلى ما بين 30 و90 متراً. ويتم تثبيت هذا الصاروخ بشكل أساسي على قاذفة القنابل SB-52H. وأداؤه الخفي رائع، ويعرف إيجايان 129 أيضاً باسم الورقة الرابحة المطلقة لقاذفة القنابل. ما ورد أعلاه هو ترتيب أقوى 9 صواريخ كروز في العالم في هذه الحلقة من البرنامج. تستند التصنيفات المذكورة أعلاه إلى معلومات شبكة شاملة. شكراً لمشاهدتكم ودعمكم لهذا البرنامج. سنراكم في المرة القادمة.